السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم عمر سندين، جايكم فيديو جديد، وهذا الفيديو عن map Skibidi Toilet، لكن هذا راح يكون مختلف. هذا ال map جدا احبه، حتى انت تلعبه. احد المتابعين موجود بال map وهو ما يدري. على العموم، قصدي يعني ان انا موجود بال map وفي متابع موجود ايضا معي، بس هو ما يدري موجود وهيجي. okay، على العموم، هذا ال map مشكلتي ما اعرف اقرا انجليزي، اساسا اسمه موجود، لكن جدا احبه، مشهور وفي كثير ناس يلعبوه. بقولك حتى كارين Skibidi Toilet يلعبون، متخيل؟ العموم، يلا راح ارجع لكم بعد ما نختار شخصية وهيج. okay شباب، رجعت لكم بعد ما اخترت شخصية الاسترو. اسف، لكن في نت مو لهالدرجة يعني قوي، لكن يلا نقدر نمشيها او راح اشوفكم شوي من قدرات دكاترة كريه. خذ هذا قدرات انه يقدر يخط طلقة هيك من حيث لا مكان تطلع ويرميها على العدو. okay، وهذه القدرة حيل قوية ومميزة، هي قدرة الأشعة هذه اللي كان تعرفون بالحلقة 2 من 7-2 مقابل جيمي بالقتال بينهم، أول شي سواه امتص الطلقة مالته وضربها أو الأشعة مالته. عندك هذا العالم. ابلع. خذ. تفاديته والله، ما ادري شو اسوي. هاي ابعد عني. خد. واضح اني متابع بالسلسلة زين، يعرف هو لازم يهاجم الاسترو مرة. لا تخافوا، شحن موبايل كثير 50. على العموم، عندك هديان التلفزيون والسماعة، وهو يعني فوضى باختصار. ما ادري ليش الكل يأتي هذا المكان يسحب هذه الأماكن، ما يسحبون عليه تماما، لكن يأتون لهذا المكان بكثرة. يعني راح تبدي معركة شرسة يا شباب، تجهزوا. أدري ليش الطلقة انعكست علي، بس أفهم مشكلة، ما أعرف أطير بالآسترو، ما أعرف أصلا دقمة الطيران. أنا أعرف أطير وهيك، بس ما أعرف دقمة الطيران. متخيلين ايش رايكم نفوت عليهم؟ وي، خذوا خذوا، ابلع ابلع. وات، ابلع ابلع، تعال لك، خذ. انك الاسترو هذا تقدر تقول بيه كلام. okay، استعتقد الفيديو مش وش بيصير شي، او يلا نطلع. وي، احلى شي نقلت عالية، يعني ما تحتاج الطيران هذيك الدرجة، ما اقول لا تحتاجه، لكن تحتاجه. اما عن سالفة الشواك اللي ما يدري انه هو عنده مثل سكاكين كبيرة، هذه الدقمة الحمراء ما شاء الله. ضربة واحد، ضربة اثنين، تعال انت السماعة، ابلع. شنو هذا ال map؟ لو ضربت شخص اي شعاع او اي شي بدال وهيجي هيك ما يصير له شي، او الشعاع حرفيا يخترقه ما شي، لا يجي له ويدمره كل هذا ال map متطور عن زمنه اساسا، بس عيب تحتاج جدا قليل عكس منافسينه، في انجح منه. يمكن تعرف احد منافسينه. الميزة انه يقدر ينزل تحديثات وهيك، بس ما مركز على سالفة شخصية تقدر تضرب شخصية الواقعية وهيك. يا ساتر، هذا من يجي؟ oh shit، التلفزيون ورطة. دقيقة. وي، خذ لك. لا ما ضبطت. العموم، وي، ما ادري ايش ضبط، وش يسوي، لكن يلا نحارب. خذ لك، نجاب لك، خذ. مدري ليش احس الفيديو هيك كئيب، ما بي اي جو مثل باقي الفيديوهات اللي كئيبة ازود منه. هلا مو خذ خذ. على العموم شباب، غيرت المنطقة، اشو هنا. واحد متطور فوق مسيطر عليه، بس ما افرق اذا انا استرو حاقد على سكيبدي نفسهم، ليش لازم اضربهم؟ okay شباب، يمكن راح انهي الفيديو هنا، فقبل لا انهي اشوفكم اقوى animation موجود لنفس اللي ظهر في الحلقة 72-2، لما جيمان اطلق طلقة وانخدع الاسترو، عبالها طلقة عادية، قبل جيمان اطلق له طلقة عادية وعلى باله هذا، بس طلقة انخدعه. okay، والجماعة يقول لكم، قصد استرو يقول لكم لا تنسوا like واشتراك، ويلا مع السلامة.